هذا الضابط من البصرة القى القبض على معمم القى القبض على معمم ايراني هذا الضابط البصراوي القى القبض على معمم ايراني تمام هسه المفروض ضابط يلقي القبض على معمم ولا غير معمم المهم هذا يهرب مخدرات للعراق هذا الضابط القى القبض عليه شوفوا الفيديو يلا سيدي جاينا ميرا يلا سيدي جايب لنا سيدي هديه جاي العمامه رسول الله يلا جايين رجع عليك قاعدين عليك هذا سيدي تمام هسه تمام المفروض هذا الضابط اللي القى القبض على هذا المعمد المفروض يكرموه صح <تصفح> تمام عطوني اللي بعده وياي على الهواء اللي بعده المفروض هذا الضابط يتكرم ليش اوقف هذا الفيديو وقفه. اللي صار هذا الضابط النقل الى وين الى سنجار الحكومه العراقيه نقلت هذا الضابط الى سنجار تمام ايش قالوا له ايش قالوا له للضابط قالوا له انت شلون تقول له للمعمم انشب. <applause> ده يهرب مخدرات ولد المخدرات. شنو ما يقول له انشب؟ معمم ايراني ده يهرب مخدرات لزمه ضابط عراقي. يقول له انت شلون تقول له انشب؟ حتى لو هو ده يهرب مخدرات للعراق، ما من حقك تقول له انشب، انت تؤدي واجبك. ايش سووا؟ نقلوه وين؟ نقلوه السنجار. زين هو صح والمفروض هذا الضابط مقصر لكن تعالوا اشوفكم ابسط ابسط موضوع من يتعاملون ويا العراقيين تمام؟ هذول مو مهربين مخدرات ولا مسويين شيء يبيعون على باب الله، اعطيهم الفيديو. شوف شوف شلون يتعامل ويا العراقي باوع باوع ما قال له انشب شبع كفخات وشلاليق وقف شبع كفخات وشلاليق ما قال له انشب بس تدرون ليش نقلوا هذا الضابط لانه قل للمعمم الايراني انشب تدرون ليش نقلوه؟ انا اقول لكم ليش لانه هذا الايراني المعمم يصير الله. يصير ابن خالة بهاء الدين الصافي من سكنة البصرة البراضعية ونائب سابق هو بالبرلمان العراقي عضو لجنة النزاحة وصفاء الدين الصافي عند جامع بشط العرب يعني ابن خالتك إيراني يهرب مخدرات لابس عمامه يا بهاء الدين الصافي لأنه هذا الضابط العراقي قال لن شب نقلتوه للحدود العراقية نقلتوه من منصبه ها وعلى فكرة هذا الضابط علي شياع راح للكاظمي مرتين قابل الكاظمي، تدرون الكاظمي ايش قال له؟ قال له انت بطل ولازم اخليك بمكان حساس تدرون وين خلاه؟ خلاه بالامره. ما يريدون احد يلزم تجار المخدرات. ما يريدون احد يسوي شيء زين للبلد. بس لو انه علي شياع قابل ومتعاون ويا المهرب الايراني المعمم، كان هسه علي شياع، كان هسه عنده بيوت وقصور حاله حال بعض الضباط اللي دا يتعاونون ويا مهربين المخدرات. مو كان هسه مذبوب بالامره. طاح حظك امريكا. طاح حظك أمريكا